يا سايق التسعين خف في السير لا تازم عقيل امشي على مهلو تقف حاسب حسابك يا الزميل اترفق بمال الطرف الغر منشول اليديل بوخدك البارق يرف من تحت لغشاية شعيل احور وحيا تعطف خشم شر السيف السليل معزول خصره من نصف لا هو قصير ولا طويل مام لا يعوده والردف يشكي منه لانه ثقيل عني نهب قلبي وخطف روح وخلاني عطيل ابكي عليه واشكي الحسف واقول اه يا ويل ويل علي تعرض لي صدف يوم الثلاثة وقت ليل ما خاف ربه ولا عطف في ولا سوى يميل ما شي معاه حق ونصف جبار ما يرحم قتيل يلي يبا ما يعترف ما يصد صوبه مستحيل يا سايق التسعين خف في السير لا تازم عقيل صح سلام مسكانك شاعر عليك زود مشكور يا سلطان بارك الله فيك.